السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة، الأخوات، المغاربة الحرار، جا معكم مغربي HDMI وفيديو جديد. وكيف تتعرفوا الفيديوهات ديالنا، الشعار هو عفط لي على الكراغله، عفط لي على الرعاونه، عفط لي على الكحالشه، وعفط لي على كل شيء. قبل ما نبداو الفيديو كنباركوا ضروري الاخوان ديالنا الفرنسيين اللي نزلوا لي على الكحالشه، والاخوان ديالنا الارجنتينيين اللي نزلوا لي على الكراغله. من بعد ما باركنا الاخوان الفرنسيين والارجنتينيين، نبداو على بركة الله. مشينا وغادي نبداو باول مقطع. ترى هذا جاب لي التمام، والله الا جاب لي التمام. شوفوا هذا المقطع هذا ونرجعوا. Leo! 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 Leo Messi! فيديو واعر، مقطع واعر وبزاف. عرفتي المملكة المغربية الشريفه، بوغطاط ديالهم ديما تابعهم، فين ما مشاو يلقاو بوغطاط، فين ما مشاو يلقاو بوغطاط. عرفتي واعر هذه. تخيل في البيت الثالث هذا من ماركا، فهمتي، ميسي الهاتريك، فهمتي، البيت الثالث. تخيل دار ال tenue ديال الارجنتين، لابس ال tenue ديال المغرب، واعره. هذا المقطع هذا داير، فهمتي، كما تنقولوا، فهمتي، داير trend trend في العالم كامل. عرفتي ما ترى واعر هذه، والله تا واعر. ما فهمتش انا الكراغله من غادي يشوفوك، ما عرفتش ال réaction ديالهم كيفاش دايره، والله ما عرفت. عرفتي تيبقاو فيا، والله الا تيبقاو فيا. والله زعما اش غادي نقول لكم، لا اله الا الله، هادشي اللي غادي نقول انايا، والله الا لا اله الا الله. كرغولي تيبقى غير كرغولي. ارى ليا قبل ما ندخلوا عند الكراغله نشوفوا اش قالوا قبل الماتش واش قالوا من بعد الماتش. نشوفوا واحد الكرغولي، هو ماشي كرغولي ولكن عنده عقل كرغولي، تيلحس الكابا لمن الكراغله. علاش؟ على قبل يكبسوا ليه في التيك توك. شوفوا اول مقطع ورجعوا. اليوم الماتش ارجنتين والجزائر، 1 2 3، ديما l'Algérie، ديما l'Algérie. خوتي الشهداء، خوتي الجزائريين، ديما الجزائر، ان شاء الله الجزائر مربوحه. انا مغربي وكنحب خوتي الجزائريين، انا مغربي وكنقولها وكنكررها، خوتي الجزائريين، ديما الجزائر، ديما الجزائر. 1 2 3، ديما l'Algérie، 1 2 3، ديما l'Algérie ضد ارجنتين. فين هو ميسي؟ ها هو ميسي، ها بلاتي بلاتي. ديما الشهداء، ديما الجزائر وديما المغرب. شفتوا بحال هذا المقطع هذا ديال هاد المدلولين، هذا مدلول هذا راه في شحال هادي في كاس افريقيا اللي تنظم في بلادنا الحبيبة كان تيدير بحال هكا، تيلحس الكابا للكراغله باش يكبسوا ليه ويصيفطوا ليه صريفه على قبل ميمي. وشفتوا كيفاش باس ال drapeau ديالهم، باس ال drapeau ديالهم اللي كاين في التلفاز. راك شفتوا المقطع دابا. هذا ماشي، هذا راه ماشي مدلول، هذا راه فات الدلال. هذا على قبل ميمي يبيع ما عرفت شنو، مصاتو يبيعها، والله الا مصاتو يبيعها. ارا نشوفوا المقطع الثاني ديالو واخر مقطع ونرجعوا. ديما 1 2 3، ديما l'Algérie، الجزائر ضد ارجنتين. انا مع الجزائر وديما الجزائر وديما الجزائر. بلايزا بلايزا بلايزا، 1 2 3، ديما l'Algérie، ديما l'Algérie، ديما l'Algérie. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دل بعينيه، الا كان شي دل راه فيه شي، الا كان شي دل راه فيه. تخيلوا يلا حتى لهاد الدرجة، حتى لهاد الدرجة الدل. فين غتوصل بهاد الدل ديالك؟ ماشي انت، كاينين بزاف منك عداد. تبوس ال drapeau، لاش غتبوس ال drapeau؟ لاش غتبوس ال drapeau ديال واحد البلاد اللي باغا تقسم الوحدة الترابيه ديالنا؟ نبوس لها ال drapeau؟ اش غادي نقول لك؟ غادي نخلي. المتابعين ديالي هما اللي غادي يعلقوا وغادي يقولوا داك الشيء اللي تتسوى على قبل ميمي تلحس الكابا لمن للزريبه. انا ما فهمتي اولي ما معاك نتايا، خصوصا نتايا. وكان دار هنيبة شحال هادي، كان دار هنيبة شحال هادي ودرت عليه فيديو، وانتايا ديما تتعاودها على قبل ميمي. هادشي اللي كاين. ارى ليا دابا ندخلوا عند الكراغله، نشوفوا اول مقطع مين كانوا لاعبين الارجنتين مع الجزائر. شوفوا واحد الجزائري من بغى ميسي ماركي البيت. شوفوا هذا المقطع ونرجعوا. ميسي مازال، ميسي مازال، ليو مازال، ليو دخل منطقة العمليات، ليو. هذا المقطع راه كاع الكراغله البارح. انا في راسك انا ما تفرجتش في الماتش والله، حيت فهمتي علاش غادي نبقى انايا سهران فهمتي باش نشوف في الماتش ديالو. تافقت مع الصباح، مشيت لخدمتي، شفت اش كاين، لقيت فهمتي 3-0. راه هما راه بحال هكا دابا، راه ملي كان راه ما كرهوش شي كاع الكراغله من ميسي فهمتي يضرب البيت، ما كرهوش فهمتي يقطعوا الضوء، وتا فهمتي تا ميسي تا هو يتقطع فهمتي هذيك اللعبة ميتماركاش فهمتي ميتماركاش. راه ما كرهوش والله ما عرفتي. واحد الشوهه، شوهه عالمية، شوهه عالمية. شواكر l'Afrique، قال لك شواكر l'Afrique. والله الا زعما ضحكه هادشي اللي غادي نقول لكم، والله الا ضحكه. ارى ليا نشوفوا واحد المقطع ديال من؟ مقطع ديال حفيظ الطعارجي. راكم عرفتوا حفيظ الطعارجي. شوفوا هذا المقطع هذا قبل ما يتلعب الماتش ونرجعوا. النتيجة؟ 2-1 لينا. توفيق. كنت راح نقول لك 3-0 الناس ما يصدقوا لينا، لكن خليها 2-1 وتذكر 3-0. توفيق. ان شاء الله بربي. جول ليو جول. هذا تكفيه كرة واحدة، لعبة واحدة، ضربة واحدة، هربة واحدة. الكرة ترجع لليو. جول. عودوا إلى الجزائر، لا نريد شيئا. الكراغله كاملين تذكروا 3-0 فهمتي، تذكروا هكا. شوف كان متيقن من راسو فهمتي، متيقن. راه شوف غير ما بغاش يقولها لهم دابا، هو غير ما بغاش يقول لهم راه ارجنتين غادي تضربنا ب 3-0، قال لهم لا راه فهمتي حنايا غادي نربحوا 3-0 فهمتي. ما بغاش يجيهم direct، ما بغاش يجيهم direct. ترى عرفتي الكرغولي، غنقول لك واحد القضية، ما تبقاش تايق في راسك بزاف، حيت انت فهمتي انت والو، انت والو، بدون انت بدون. اجي في la carte nationale اش كاتبين لكم؟ بغيت نعرف في la carte nationale اش كاتبين لكم. راكم كلكم بدون، ماشي في المهنة، في العنوان. باغيين تقلدوا المغرب، باغيين تقلدوا سيادكم. عرفتي دابا الخوت، عرفتي اش طاري دابا في هاد فهمتي في هاد الروينه كاملة باش خسرات فهمتي هي ب 3-0، وفهمتي عطا الله بلدان عرب، والسينيغال حتى هي فهمتي خسرات، كلهم مشاو باغيين يقلدوا. وبصح هادي راه ماشي كذوب، كلهم مشاو باغيين يقلدوا الخطة ديال المنتخب المغربي، الخطة اللي كانت يدير الركراكي في 2022. كلهم مشاو بهذيك الخطة، ولكن راه ما عرفوش بان سميتو اللعابه اللي كاينين في المغرب راه ماشي اللي كاينين عند الكراغله ولا عند هادو ولا عند هادو ولا عند هادو ولا عند هادو. وبقاو تابعين، شوف غتبقاو تابعيننا والله عمركم فهمتي ما غتطفروه، والله حتى عمركم ما غتطفروه. باش نقول لكم، ارى ليا دابا نشوفوا شي مقاطع اخرين عاوتاني ديال الكراغله، نشوفوا هذا المقطع هذا ونرجعوا. Les Argentins, venez, venez les Argentins. C'est qui l'Argentine? C'est qui l'Argentine? Ils sont pas qui l'Argentine? L'Afrique, vous inquiétez pas, on va s'occuper d'eux. Ces grossistes on va s'occuper d'eux. On va leur montrer c'est quoi l'Afrique. Vous croyez qu'on a peur de l'Argentine, ça? ضربوها لك من اليمنى دخلت، ضربوها لك في الجهة اليسرى دخلت، في السماء دخلت، وفي الارض دخلت، باليسرى وباليمنى دخلت، وبالراس دخلت، كل الكرات دخلت لمرمى. ترى بوخروبه بونيف ترى ما فهمتي، تايقين في ريوسهم، هادشي راكم شفتو قبل من الماتش، تايقين، فهمتي، تايقين. Venez, venez، فين غادي يجيو؟ فين غادي يجيو؟ ميسي، فهمتي، ميسي حماكم ماشي ب 11، حماكم ب 23 ولا ما عرفت بشحال ولا 18 ولا 19، في ال banc de touche، في ال terrain، بالمدرب ديالكم، فهمتي، بكل شيء حماكم. غا ميسي، غا ميسي واصل ما عرفت 40 عام ولا ما عرفت شنو هو، غادي يشد la retraite على ظهركم. والله الا غيشد la retraite على ظهركم. خدا، فهمتي، دار اول هاتريك ديالو في كاس العالم على ظهركم، ودابا احسن هداف في كاس العالم مع كلوزا ديال المانيا على ظهركم. والله يا زعما، والله الا كلوز، لا والله ميسي ولا مقاد مع كلوزا ديال الالمان على دار الكراغله. والله الا على دار الكراغله، ومتيقين من ريوسهم. والله الا متيقين ريوسهم وتيقين في ريوسهم. شوفوا، راه نقولها لكم، صعاب عليكم المغاربه، والله حتى صعاب عليكم. فاش ما جيتو حنا صعاب عليكم بزاف، والله الا صعاب عليكم بزاف. ارى ليا نمشيو نشوفوا واحد المقطع شبه صحفي، شي واحد صحفي فهمتي، في الرياضة شبه، شوفوا اش كان قال ورجعوا. للأسف خسارة الجزائر أمام الأرجنتين، لو خسر المغرب أمام البرازيل كنا سنتقبل الهزيمة أمام الأرجنتين، لكن أن يتعادل المغرب ونحن ننهزم هذه كارثة للكرة الجزائرية. لماذا دائما المغرب الوحيد الذي يشرف العرب؟ شفتوا واحد الحسد، واحد الحقد. تخيلوا هو راه سميتو راه ما كاعيش حين سيخسر مع الارجنتين، لا، كاعي حيت المغرب تعادل مع البرازيل وهما خسروا مع الارجنتين. كون المغرب خسرات مع البرازيل، هما واخا يخسروا حتى ب 10، فهمتي، ماشي مشكل. راه فهمتي المغاربه، فهمتي، خسروا ما عندهمش المشكل هما. لا، هما كاعين حيت علاش المغرب تعادلت مع البرازيل وهما خسروا. حنا راه ما توصلوش لينا، واش فهمتي؟ حنا راه ما توصلوش لينا. انا فهمتي، نهضروا غير في الكره. بزاف عليكم، والله حتى بزاف. شوف، والله حتى بزاف عليكم. حنايا راه فايتينكم ما عرفت بسنوات ضوئيه، والله الا فايتينكم سنوات ضوئيه. دابا حنا راه فهمتي جبنا عليكم الدورة ومازال غادي نجيو نجيبوا عليكم الدور، وانتم جالسين في بلاصتكم بحال هكا. والله حتى جالسين في بلاصتكم بحال هكا. ارى ليا نشوفوا عاوتاني واحد المقطع مع الكراغله ونرجعوا. يخمم فيه سكالوني، راه يخمم في كيفاش يحبس حاج ميسي. موسى. ميسي يخمم فيه ميسي. ميسي يخمم يخمم فيه. في حاج موسى. ومن بعد قاسم الحال. فراسكم، والله الا شي هذا المقطع هذا والله الا تنعاودو، فهمتي، ماشي غير فهمتي ماشي معاكم، تنكون بوحدي والله الا تنعاود. عرفتي، بواحد الطريقة تيقولها ومتيقن من راسو، فهمتي، ميسي فهمتي تيخمم الحاج موسى. شكون هذا الحاج موسى؟ ميسي هو الحاج متولي. كان هذاك حاج موسى، ميسي هو الحاج متولي، تزوج بكم كاملين. الله يخلف على ميسي، والله حتى الله يخلف على ميسي. عرفتي، قال لي سكالوني تيفكر الحاج موسى، هو يقول لي الاخر تا هو قال لي وراه ميسي تا هو تيفكر الحاج موسى. شكون هو هاد الحاج موسى؟ وناري، ارى لي نشوف واحد المقطع ديالهم هما نيت ونرجعوا. محرز افضل من ميسي ورونالدو. شوف، كي تهضر على محرز راك تهضر على اسطورة المنتخب الوطني. رياض محرز، est-ce que انت تقدر تنحي دوكا كريستيانو رونالدو المنتخب البرتغالي ولا ميسي المنتخب الارجنتيني؟ انا تبان لي محرز افضل من الثنائي هذا في اخر 5 سنوات. هذا تا هو الصديق ديالهم، تا هو فهمتي دير فيها محلل ودير فيها صحفي. داكشي علاش قلت لك فهمتي مع فهمتي نشوفوا المقطع ديالهم هما نيت، راه تا هو بحالهم. قال لك فهمتي، عرفتي، والله ما تتمرقوا. يلا. راه ما تتمرقوش والله. عرف راسك انا بقيت تنضحك دمعت والله الا دمعت. راه ما تتمرقوش، ما تتمرقوش. محرز احسن من ميسي واحسن من رونالدو. انا كون قلتي لي فهمتي محرز احسن من ما عرفتش اش غادي نقول لك، احسن من شي لعاب في الموزمبيق ولا شي لعاب فهمتي مع كامل احتراماتي في الاردن ولا في زعما راه لا اله الا الله، والله حتى لا اله الا الله معاكم. وليتو مسرحية، والله توليتو مسرحية، والله توليتو مسرحية. والمغرب ولا بوغطال، والله تولى بوغطال. تفطروا به، تغداو به، تعشاو به، تسحروا به، تنعسوا به، وكل شيء تديروه بالمغرب، والله الا كل شيء تديروه بالمغرب. قبل ما نشوفوا عاوتاني الكراغله راه نشوفوا الكحالشه. شوفوا هاد الصورة هادي ونرجعوا. المهم عاوتاني نعاودها، مبروك للاخوة الفرنسيين، مبابي 2 بيوت. وشكون عاوتاني اللي ماركا عاوتاني؟ والله ما بقيت عاقل باش تعرف كثرت البيوت، فهمتي، كثرت البيوت وما بقيناش عاقلين حتى على شكون اللي ماركا. عارفين الهاتريك ديال ميسي، 2 بيوت ديال هذاك اللي دخل ديال راستا، نسيت ليه على السمية ديالو. المهم هاد الصورة هادي باش غتفكر غادي تعطيوني فهمتي استنتاج، كيفاش درتو استنتاج ديال هاد الصورة هادي. هادي في الوقيته اللي البيلانتي تعطى فهمتي المنتخب الفرنسي والحكم غيمشي للفار. اذا بحال داكشي ديال المغرب، داكشي اللي طرا في ال finale، فهمتي غير فهمتي تخيله هادوك اللي واقفين، هادوك les arbitres الحكام واقفين عليه، يعني اللي يصدق فهمتي يخرج من ال terrain ويقول اللعابه فهمتي واقفين عليه حاضينه، ولكن حتى هو ما قادرش، فهمتي علاش ما قادرش؟ ما قادر يدير حتى شي حاجة حيت خاف ينسحب ترامب يجري عليه بمرة. عرفتي الكراغله والكحالشه الرعاونه فهمتي تا مرة ضحكه جابوها التعادل مع بلجيكا، مصر خرجت كاملة، خرجت كاملة تعادل في ماتش واحد الاول، الماتش الاول مصر خرجت كاملة وهادشي باقي ما ربحوش. بغينا فهمتي اول ماتش خاصهم يربحوه ما ربحوش باش يحيدوا ديك العقدة ديال كاس العالم، حيت كاع الكؤوس العالم اللي لعبوها ما عمرهم ما ربحوا شي ماتش. تعادلوا مصر خرجت كاملة، وقيلا حتى السيتي خرج معاهم ولا ما عرفت شنو. اش غادي نقول لكم والله والله ما عرفتش، والله ما عرفت. عرفتي فهمتي ولينا تنشوفوا مسرحيات، والله الا ولينا تنشوفوا مسرحيات، والله الا معاك بصح. ارى لي نشوفوا واحد المقطع شي خليجيين شادين في الكراغله. شوفوا هذا المقطع ونرجعوا. شوفوا. ولاو ضحكه، والله حتى ولاو ضحكه. فهمتوها ياك؟ دابا ديك اللعبة 4 ديال الخليجيين ولا فهمتي ولا مغربي وراك شفتو. دابا 3 طلعوا مغربي، زعما مغربي وداير فهمتي النتيجة شحال دارت في المقابلة الاولى، طالع فهمتي live في الكاميرا. والثاني مصري تا هو طالع والنتيجة تا هي 1-1. وشكون هو؟ يمكن واقيلا كان شي واحد اخر نسيت عليه، وتيتسناو في الكرغولي، تيتسناو في الجزائري زعما يطلع تا هوايا. نستناو في النتيجة. سمعوا لي، عرفتي زعما عرفتي الحمد لله، الله يخرج الضحك بخير، والله الا الله يخرج الضحك بخير. عرفتي وليتو اكثر من الضحكة، والله حتى اكثر من الضحكة. ارى لي نمشيو نشوف، عرفتي والله حتى عييت غير بالضحك. ارى لي نمشيو نشوفوا واحد المقطع ديال واحد الكرغولي ونرجعوا. وهذا message الارجنتين، كون جيتو رجال كون لعبتونا بلا ميسي كيما حنا لعبنا لكم بلا محرز. شتي عقل الكرغولي كيفاش داير، شتي الكراغله كيفاش دايرين، دخلنا عليكم بالله. كون كنتو رجال ما تلعبوش ميسي، وميسي اش يدير الا ما كانش يلعب؟ الا ما كانش يلعب كره يمشي يشد التقاعد ديالو ويمشي يجلس ليه مع راسو. شتي كيفاش تيفكروا، دخلنا عليكم بالله. شفتو كيفاش تيفكروا؟ ما زعما كرغولي راه تيبقى غير كرغولي، والله الا كرغولي تيبقى غير كرغولي. عرفتي كاينين بزاف ديال المقاطع، ولكن يمكن واقيلا غادي نقسمهم باش ما نطولش الفيديو، لان فهمتي تندير فيديوهات طوال، من الاحسن فهمتي نبدا ندير فيديوهات بين وبين. فهمتي هادشي اللي كاين. ارى ليا نختموها بالمغاربه، واحد القهوة كاينه في مراكش، شوفوا هذا المقطع هذا ونرجعوا. ترى كلشي ناشط، شوف ترى والله حتى كلشي ناشط، راه ما كاينش فهمتي كلشي ناشط. وما فهم 3 الصباح، حنا عندنا هنايا 3 الصباح، عندك اوروبا فهمتي 3 الصباح، اذا في المغرب 2 الصباح مزيانه، 2 الصباح سالا الماتش مع هذيك 3:30، ناش من 3:30 4 الا ربع ولا 4 كاع نيت. الا كان فهمتي واحد يبقى يفطر ليه ومنا يصلي ليه الفجر ولا الصبح، وديك الساعة يمشي لخدمته. والله حتى وليتو اضحوكه، وليتو اضحوك راسكم حتى راه العالم كامل شي من هذاك داكشي اللي دارو في تايم سكوير، اللي داروه البارح وقيله، البارح ولا البارح ما بقيتش عاقل، الروينه اللي داروها ولاو اش غنقول لك، من نون الباء الواو الدال الياء النون، راكم عارفين لان اليوتيوب ما تيبغيش بحال هاد الكلمات هاد. والله الا معاك بصح، والله ولاو حتى واحد ما بقى تيبغيهم، حتى واحد ما بقى تيبغيهم، ولاو فهمتي واحد كيفاش تنسميوها، واحد العلامة، فهمتي، علامة كرغوليه، معروفين، ولاو معروفين صافي. حكا بغيت نعرف هذيك البقرة الحلول ما خرجاتش، راكم عرفتوها ما خرجاتش. Bon قبل ما نختم الفيديو ان شاء الله غادي نخليكم مع هذا المقطع باش تعرف علاش حنايا تنديروا هاد الفيديوهات على الكراغله. شوفوا هذا المقطع هذا ويكون اخر مقطع، وما تنساونيش بلا like، تعليق، خايبين ولا زوينين مرحبا، والاشتراك في القناة. السلام عليكم. اوي اي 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 السيباري دقيقة 20 خوت، دقيقة 20 السيباري يسجل ضد المنتخب البرازيلي مع الأسف. اي اي اي.